छता कलमा रौदे कुफर। छता कलमा रौदे कुफर। रादे कुफर यानी कुफर मिटाना। रादे कुफर यानी कुफर मिटाना। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका शैअन। من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرت من الكفر. تبت عنه وتبرت من الكفر والشرك والكذب والغباء والبدعات. والشرك والكذب والغباء والبدعات والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله